بيها، واللي مناعتك تفرح فيها. ورق دوا فويا النعناع هيحسسك بالاستمتاع. حبة جمر والبندكر ومش تحيل للشجر. لو عندك تنفس وحموضة وحرقان اديني سنة بسيطة من عشب حصل لبان. لو زورك في التهاب حطيه في الجنزبيل. لو عندك ضغط عالي ما تحطش منه كتير. وفونك الجميل ودقتين يا دوب عشان السب بتاعها يبقى اسهل يدوب. لو عندك حتة كبة اكيد اسهل كتير. خد بالك من زيوتها علشان ممكن تطير. وفي اي مصفى عندك هتحط معلقتين، ممكن حتة قماش واربطها من الجنبين. وفي اي كنكة عندك وتسلي بقى فنجان من المية يا باشمهندس وسيبها للغليان. ولما المية تغلي اعمل ايه؟ انزل بالاعشاب فيها، ما تزيدش عن دقيقة بعدين اطفي عليها. لو عندك احتقان او حتى برد الكحة، مناخيرك دايما ترشح او صوتك في بحة، اشربها 3 مرات هترجع لك الصحة. العبها سهلة يا اخي، العب السهلة بقى يا معلم.